وصباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ فين انا دابا؟ فين؟ رجعت لداري اخيرا. كي دايرين نتوما؟ كي دوزتوا العطله؟ مازالين مسافرين ولا رجعتوا؟ المهم حنا دوزنا الحمد لله واحد العطلة زوينة مريحه، بدلنا الجو، بدلنا النمط ديال العيش ديالنا، يعني شفنا شي حوايج اخرين ما كناش نعيشوهم هنا، عشناهم تما. التجربة كانت زوينة بزاف، ارتاحينا واحد شوية psychiquement، moralement، الحمد لله، باش نرجعوا عاوتاني بواحد الطاقة اللي زوينة مع قرايه وبداية عاوتاني الدورة الثانيه. ايوا هادشي ما كان البنات، نتمنى حتى نتوما تكونوا دوزتوا شي vacances زوينين، سوا بقيتوا في الدار سوا سافرتوا، يعني غير au moins بعدا غير ترتاحوا شويه. ايوا اليوم البنات جايين عندي واحد الناس من la famille عزاز بزاف، جايين يدوزوا معايا la journée، غادي يتغداو معانا ويديروا معنا ال goûter. المهم بصراحة هاد ال rendez-vous شحال من مرة ت reporta، ولكن une fois دابا جينا من السفر صافي قررنا اننا نتلاقاو ان شاء الله وانهم يجيو عندي. غنوريكم اشنو تنوجد من الصباح اختكم في الكوزينه. انا déjà تنفيق بكري، يعني عادي، ما فياق ما عنديش فيه مشكل. شنو مع الشعا غنمسح واقيلا التليفون شوية هكا شويه، كان بحال مضبب التليفون. المهم غنوريكم شنو وجدت من الصباح وانا تنوجد. نقلب la cam. هنا بغيت ندير واحد ال salade فيها les légumes sautés. المهم سلقت خيزو، courgette، لوبيا خضراء، عندي هنايا tomates cerises. المهم هذيك l'avocat مازال ما عرفتش غادي ندير بها exactement، غسلتها وحطيتها هنا. تنطيب الدجاج ديالي، مريقه ديال الدجاج بالحامض والزيتون و les frites ديالي. المهم هنا راه تنسلقهم، وهنا دايرة crevettes pilpil، وراني يلاه درتو شوية وغادي نطفي عليه. واحد الرويحه طالعه ما نعاودش لكم. هاد crevettes pilpil بغيت نديرو مع هاد les légumes sautés. فاش غندير ال dressage غادي نحط ال crevettes pilpil هكا الوسط في البلاطو فين غنحط les légumes في الوسط، وندور عليه بالخص ونحط les légumes sautés، والباربه حتى هي راه مازال في الثلاجه. صافي هادشي ما كان، ونديرو مريقه بالفريت وصافي. المهم غديوه غادي تجي ان شاء الله متنوعة وزويونه. الدراري راه مازالين خامرين، ما نعاودش لكم. هشام راه بدا الخدمة ديالو اليوم، صافي داكشي علاش جينا البارح، لان صافي داك 3 ايام ولا 4 ايام اللي كان واخد سالات. ايوا هادشي ما كان، توحشنا دارنا عاوتاني، الدراري توحشوا بيتهم. صراحة واخا الواحد تيسافر تيمشي لقنت اخر، ضروري تتبغي ترجعي لدارك، بلايصتك، حوايجك، غطيوتك، ما عرفتش. المهم ما عرفتش واش حنا مولفين كازا، يعني واخا فين ما تنمشي داري هي داري، ملي تنرجع لداري عاد تنحس براسي راني مرتاحه، واخا تما راه دارك، ولكن لا ماشي بحال كازا. انا تجيني كازا ما عرفتش، كاين عاوتاني الناس اللي تيهربوا من كازا، تتقول لك نمشي نسكن في شي village هكا صغير ما فيهش صداع ما فيهش، ولكن حنا ولفنا واخا هكا كنبغي بحال دابا نمشي غير 3 ايام 4 ايام ونرجع بحالي للصداع. حنا يمكن ولفنا، كبرنا هكا، كبرنا في هاد القناة بحال هكا، يعني بالنسبة لينا هنا دائما تيبقى هنا هو الاساس. ايوا هادشي ما كان البنات. المهم كما قلت لكم راه حنا بدلنا شوية الجو، بدلنا شويه، ارتاحينا واحد شوية ونرجعوا عاوتاني للنمط ديالنا العادي. مرحبا بالضياف ديالي. هذه l'entrée درت هنايا كما قلت لكم الصباح salade كلشي فيها les légumes sautés، ودرت crevettes pilpil. مرحبا بينا، مرحبا بلاله غاليه. مرحبا بيها، والله العظيم نهار كبير هذا. الله يبارك فيك يا لاله. نهار كبير هذا. يلا دوزو دوزو، مرحبا بكم. دابا تنقلي les frites عاد نحطو مريقه، وعاد درنا مريقه بالدجاج والزيتون والفريت. يلا بسم الله. عاد هي فين قالت لينا راه انا راه يلا يلا حطيت حنا. دوي ليا مع بنتي، دوي ليا مع مامي. بعد ليا انت من بنتي، دابا تكبر لك بلاتي. ضربني زعما. تولي تجي تعضك. صباح الخير البنات، بديت معكم ال vlog في الليل ولا البارح وغنكملوا معكم اليوم. المهم البارح ما سديتش معكم ال vlog، صافي دوزنا واحد النهار زوين صراحة مع دوك الناس اللي كانوا عندنا. مشاو تقريبا حتى لديك 7، 6:30، 6:30، 7، ولكن داز نهار غزال. عرفتي parfois شي حوايج ما تتكونيش programmée ليهم، يعني دغيا تشوفنا بواحد الطريقه، ما كناش دايرين programme، ما كناش زعما ما كنتش عارضه عليهم، ما كنا دايرين programme لا والو. غير صافي فاش رجعنا من السفر دوينا، صافي قلت لهم اجيو، داكشي جا بسرعة ولكن جا داكشي واعر. parfois شي حوايج ما تتكونيش هكا programmée ليهم تيدوزو vraiment واعرين، عكس اللي تتكوني programmée ليه وموجده ليه parfois ما تيعجبكش الحال. المهم داز نهار زوين صراحه، دوزنا نهار غزال. ايوا صافي، هادشي اللي طرا البارح صراحه، ما طراش حاجة زعما d'exceptionnel. ايوا دابا الصباح فقت، هشام مشى للخدمه. اليوم الجمعه، ما غنديرش كسكس، déjà كليناه في العروبيه، يعني صافي قلت ما كليناه هو البارح ولا دابا شي 3 jours بحال هكاك عاوتاني نديرو، ما يعني ما جاتش. صافي يلاه كليناه ولا ما عرفتش. اليوم واقيلا غندير لهم غير des sandwichs ديال الطون. déjà اختكم راني عاجنه البطبوط، تنتسنى غير يخمر، بغيت نفطر به، عجنتو باش نفطر به و en même temps واقيلا في بلاصة ما يجيب هشام هكا viennoiseries نديرو فيهم الساندويشات، قلت هما واقيلا اللي نستعمل نيت في الساندويشات ديال الطون بلا ما نشريو الخبز من ال pâtisserie. ايوا هادشي ما كان مشهيه صراحة نفطر به. نوريكم هانتوما البطبوط ديالي راه خمر، راه خمر صافي. دابا غنشعل البوطه نبدا نطيب فيه. شو اول مرة نعطل الفطور ديالي حيت ما مشهيه لا خبز لا كافي لا هذا، قلت مشهيه بطبوط، واخا نتعطل في الفطور ماشي مشكل، المهم ندير بطيبيطات ونفطر بهم هكاك سخيخنين بزبيده وعسيله. ايوا صافي دابا راه نتخمروا، راه 10 هادي، تعطلت في الفطور اليوم، غاي نطيبهم ونفطر بهم. والعشيه ان شاء الله معروضة انا وايناس، معروضين لواحد الحفيله غادي نمشيو ليها. المهم غنشارك معكم اللبسه ديالي غير انا وايناس. المهم غنصور معكم شنو غنلبس. انا غنمشي غير بجليليبه ديالي وصافي، وايناس هي غتلبس يمكن كيمونو، والله ما عرفتش غادي تلبس. المهم بقات تخربق عليا البارح، قلت لها حتى تلبسي ويح الله. ايوا هادشي ما كان، غنشارك معكم نكونوا غاديين وصافي. درت جوج في المقله، sinon غنبقى نطيب حتى الغدا في الصباح. هما déjà راه ما درتهمش كبار بزاف، يعني جوج راه مزيانين في المقله، اما لا خليت غير وحده بقيت هنا. شوفوا تبارك الله تتنفخ. عرفتي هاد البطبوط صيبتو بشوية عليا، عطيتو الخطر وخليتو يخمر. ما عرفتش جاني مولفه السرعة والاتقان، هاد المرة خليتو داكشي علاش غادي يجي زوين. واحد الشتيوه الله يرحمنا زوينة. يلا دخلنا من التقضيه انا وهشام، كنا تنتقداو، عرفتي جو رائع يا البنات. والله الا جو واعر. وبغيت نشارك معكم التقضيه اللي تقديت، وقيلا نجلس غير هنا، خصني نجيب بعدا السيبوره، السيبوره اللي غنحط عليها. اخباركم هادي 3 مازال كاع ما تغدينا، نجلس هنا مازال كاع ما تغدينا يا ربي. خلق شنو طالعه ليا في الصاشي. حيدي حيدي لبابك. اول حاجة ال pain toast كي دي التقديه، لا كي دي الرجوع من السفر، دي الدار. تترجعي من السفر تتلقاي الدار تصفر وتولول، donc ضروري تقديه من بعد السفر. المهم خديت لهم pain toast، هذا ضروري ومؤكد. خديت les boudoirs لانه باغا عاوتاني نعاود نصاوب تيراميسو. داك النهار جا خطير، بغيت نعاودو، بغيت ندير كمية شوية كبر من هذيك ديال داك النهار. هنايا انا شريت بزاف د العظام، فين هو خديت quantité كبيرة لان تستعمل عندي بزاف. هذا ليدام، هذا كله ايضا لان تنستعملو بزاف. هذا في les pâtes، في les gratins، بحال دابا في الطاكوس. اليوم باغينا نتغداو بالطاكوس، ايناس غتصرع علينا شي طاكوس. هذا essuie-tout، papier ديال الكوزينة. حيد بابك. وهذا موزاريلا، هذا spécial بيتزا. حنا بغينا نديرو بيتزا شي نهار. خديت ال vermicelle كانت سالات ليا. خديت هاد les pâtes هادو سالاو لينا، بقا فيهم غير شوية، تيجيو زوينين. عجبوكم؟ عجبوني. خديت هادو زوينين. خديت هاد الفرomاج ديال الساندويتش. المايونيز هي لقيتها واكحه. la crème fraîche. المهم التقضيه ديال دايما، لان الدار vraiment تتصفر لقيتها. خديت ال maïs، جوج بواطات ديال ال flan تيجيو زوينين. la crème chantilly غنحتاجها في التيراميسو. les lingettes هادو ضروري بالنسبة للحمام، les toilettes هادي تنستعملهم بزاف هنايا. المهم خديت الحليب واحد 2 لتر، والمناضات خديت كوكا سبرايت، شوية بال citron. هنا هادشي اللي خديت. كاين ايناس العشق، اللي جبتيها هادي تتبغيها ايناس. هنا كاين غير les biscuits ديال الدراري. خديت هذا لقيتو برومو داير 22 درهم، كندير شي 30 et quelques، نقصو منه داير 22. الا بغيت نصايب لهم كوكيز ولا شي حاجة. وهادو كنورات، كنور ديال الحوت ما لقيتوش والو، ما كاينش. حتى دوك البنات اللي واقفين في stand ديال كنور قالوا لي راه ما كاينش كاع ديال الحوت، كاين شي rupture de stock واقيلا. المهم واحد الدجاج واحد بقري. ها هو اللي تتبغي. اييه خديت ايناس الطون ديال المطيشه، تتبغي هي ديال المطيشه ما تتبغيش الاخر. هادو ديال المواعن باش نغسل المواعن، خديت جوج. هادو راكم عارفينهم ديال les toilettes. هاد البواطه جديدة ما عمري ما شفتها صراحة، ولا يمكن كانت وانا ما عمري ما شفتها. المهم خديتها. هذا كانت ساله ليا، راه ديما تنشاركو معكم، تيخلي الريحة زوينة في الحوايج وتيرطبهم. يلاه ساله وما حملتش راسي فاش ساله ليا، عبا ليا وانا ناخذ عاوتاني. انا خديت fromage tranche gouda، تنبغي نديرو في خبيزه انا تعجبني. هذا ديال المواعن راكم عارفين هو اللي باش تنغسل انا المواعن. جيرفي ديال ايناس، ايناس يا ايناس. هادو العواصر ديال الدراري تا هما تيبغيوهم، خليهم هنايا تنديرهم في الثلاجة. هادي ديال اسماعيل تيموت عليها، ديال الاناناس خديتها ليه. وهادي الريحة ديال عندي داك l'appareil ديالها تقريبا الاخرى بقى ليا فيها غير شوية، خفت تسالي ليا ولا تنبغي الريحة تبقى زوينة عندي في ال toilette. Donc خديت هاد المرة ديال العود، عمري صراحة ما خديت ديال العود، قلت غنجربو. الاخرى اللي عندي ديال jasmin وقيله ياسمين يمكن. هذا ليبتون ديال ايناس، خدت الكيتشوب تيبغيوه الدراري. انا تنبغي هاد le pain ديال le seigle تيعجبني، ما تنبغيش pain toast العادي، هذا تنبغي نفطر به. خديت دانيت كراميل نقدر نحتاجو في تيراميسو. الجبن، وهنايا خديت الدقيق ديال البصل، بودغ ديال l'oignon، وهذا البودغ ديال الثومه، وهذا ال persil. قلبت على les herbes de Provence والو، اخبار لا اثار. حتى هذيك البطة كبيرة. ما كايناش ديك البوطه الكبيرة، عرفتي شحال قلبت عليهم. كان مع رمضان يمكن يلا غادي يخرجوا في هذاك الشيء. عييت ما عرفتي كنت بغيتهم صراحة، تيعطيو مذاق واعر في الماكلة، ما لقيتهمش. صافي هادشي ما كان البنات، هادشي اللي تقديت. وشريت قرعه الماء ديالي صافي. خدينا الماكلة حتى هما المشاش. ايوا هادشي ما كان. غنقول لكم البنات دابا تهلاو في راسكم. بعدا ايناس اليوم غتنوض تصايب لينا واحد الطاكوس غتصرعوا لينا. المهم الا قدرت نصور مع غنصور، ما نحطوش لكم اليوم لان الفيديو غادي يجي طويل. حتى غدا ان شاء الله. وهذا نقول لكم تهلاو في راسكم، بارطاجيو ما تحشموش، غير بارطاجيو. j'aime j'aime j'aime. تهلاو في راسكم، السلام عليكم.